كرر كرر وانت منادي على ابو طلحة. يا يابا يابا الوضع شيل وجرح يعني يا يابا اشتلونا كلياتنا. ابو براء البيتنجاني، ابو براء البيتنجاني. شنو؟ شو تقول؟ لك سوق مال لحم مال فريد. لك يا مريب يا تشريب، لك ابو طلحة انا قتل صار فريد ومريد. ثاني ايش فيها الجنة مالتك زعلانة؟ لك يا جنة، لك هسه مريض صاير حميده. والنبي سليمان هسه قتلاكم هنا محموسين حمس، تعالوا خذوهم، دزوا لكم واحد صغير خليه ياخذ الجهاز. والله ما سوى له شيء عمو. لك يا عصير يا ميزو، لك قتلاكم في السده والنبي سليمان. فيك انت مجنون انت؟ انا قتلانا في الجنة. قتلاهم بالجته. وقتلاكم في الزبالة. بالجته بالجته. يا ساعات يا ساعات ماليد مال حايط. ولك مو انتم بالعباس. بارك الله، تعالوا اجينا، تعال قاتل، ليش يردون انتم؟ ساعات ابو حليك يا ما ساعات. تعال تعال خذوا هذا، خذوا ابو طلحة هذا المدفوع عين يمنا، تعالوا خذوه، تعالوا واجهونا يابا. المناط مالتك الشباب سووا يوم شوي كله عشان كل ما ناخذ قطعه. لك بابا يا عصر يا ظهر، الدنيا صبح هسه، تعال تعال الان والنبي الشباب موجودين. شلونك؟ يابا يا الله. مطران هذا ولا حسين؟ الو، انت اهلك يدرون بيك؟ مش تسولف لو لا؟ لك يا شهادة متوسط مال ابتدائي. واحد خريجين كليات. الو ابو طلحة اسعاد يا الله. بالله احنا جايك ابو. خبلته خبلته بعد ما يبغى.